وصل على سيدنا محمد إنما العابدين والمنزل المقرب عندك بعد الجزيرة والفضيلة والشفاعة والدرجة التي وبعث المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إني أسألك بأنك وسيدي ومولاي وصفتي ووجاي أسألك بحرمة الشهر الحرام والبلد الحرام والمشعر الحرام وقبر نبيك عليه السلام أن تهب لي من الخير ما لا يعلم علمه إلا أنت وتصرف عني من السوء ما لا يعلم علمه إلا أنت. اللهم يا من وهب لسيدنا آدم سيدنا شيخ ولسيدنا إبراهيم وكل قطرة من سمائك إلى أرضك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد.